بكلام
بالعشيرة أو غداها وما ضر الورود وما عليها إذا المزكوم لم يطعم شذاها بربك هل ضممت إليك ليلى قبيل الصبح أو قبلت فاها وهل رفت عليك قرون ليلى رفيف الأقحوانة في نداها نعم ولا يا قيس بل لا بد من لا أو نعم هبها نعم يا قيس هل مع الحلال من تهم المرء لا يسأل هل قبل أهله وكم أجل قد قبلتها من رأسها إلى القدم تلك لعمري قبلة الحمى بلاء وسقم أو قبلة الذئب إذا الذئب على الشاة جثم قلبي يقول لي لا يا صدقه فيما زعم إذا تعالى قيس واسمع في أنات وكرم لا تجعلن الغضب الجائر بيننا الحكم اسمح حديثي إنه ما خط مثله القلم وسره لا الأهل يدرون به ولا الخدم أنا الذي ظلمت قيس ما أنا الذي ظلم ألية وما علي لك يا قيس قسم كم مرت الليلة بي والليلتان لم أنم منذ حوى الدار يا ليلى ما خلوت من ندم كانت إطافتي بها كالوثني بالصنم وربما جئت فراشها فخانتني القدم كأنها لي محرم وليس بيننا رحم شعرك يا قيس جنى علي هذا واكترم هيبها فامتنعت كأنها صيد الحرم وهبتها للحب والشعر وقيس والألم ولكن تعال سري ثقيف أبلي ما لم تبين تعال تقول لقيت بشعر الشقاء وجر عليك بيان الوبالة
أخذته فبالله إلا شرحت المقال. إذن أصغ قيس قل الصدق واردو، وهل كان لي الصدق إلا خلالا؟ فلولاك ما اخترت إلا ثقيفا، ولم ألق للعامريات بالا. ذهبت بشعرك منذ الشباب أغني القصارى وأروي الطوالى. أرى بين ألفاظه ظل ليلى، وألمح بين القوافي الخيالى. فلما رددت وقيل القصائد والعشق بين المحبين حالا، خرجت إلى حيها خاطبا ولم أدخر دون مسعاي مالا. بنيت بها فتهيبتها، وأي امرئ هاب قبل الحلال؟ فشعرك يا قيس أصل البلاء، لقيت به وبليل الضلال كساها جمالا. فعلقتها فلما التقينا كساها جلالا. إذا جئتها لأنال الحقوق، نهتني قداستها أن أنال. أمسك أبا المهدي أنظر، هذه ليلى علينا طلعت من الخبا. ليلى تعالي أسرعي، قيس أتى. ليلى هناك من تحبين هنا. أمازح يا ورد قل لي أنت، أم تسخر مني أم ترى تهزى بنا؟ بل قلت جدا لم أقل مهازلا. إذا فدعها لا تجشمها الخطى. اسمع أبا المهدي همس خطوها، كأنه وطئ الغزال في الحصى. دعوت فاهتمت، ولو لم أدعها لوجدت ريحك من أقصى مدى. قيس تثبت واستعد، هذه أتت فلا يذهب بلبك اللقاء. الآن أمضي لسبيلي، بل أقم البث أعني، إنني خرت قوى. قيس أرى الموقف لا يجمعنا، أنت حبيب القلب والزوج أنا. يا لكما مني ويا لي منكما، نحن الثلاثة ارتقمنا بالقضاء.
لك ليلى مهجتي ومالي من السقام ومن الهزال. تعالي اشكي لي وتعالي ألقي ذراعيك على خيالي. أحق حبيب القلب أنت بجانبي، أحلم سرى أم نحن منتبهان؟ أبعد تراب المهد من أرض عامري بأرض ثقيف نحن مغتربان؟ حنانيك ليلى ما لخليل وخليه من الأرض إلا حيث يتمعان. فكل بلاد قربت منك منزلي، وكل مكان أنت فيه مكاني. فما لي أرى خديك بالدمع بللا، أمن فرح عيناك تبتدراني؟ فداؤك ليلى الروح من شر حادث رماك بهذا السقم والذوبان. تراني إذا مهزولة قيس حبذا هزالي، ومن كان الهزال كساني؟ هو الفكر ليلى في من الفكر؟ في الذي تجنى. كفاني ما لقيت كفاني. أأدركت أن السهم يا قيس واحد، وأن كلينا للهوى هدفان؟ كلانا قيس مذبوح قتيل الأب والأم، طعينان بسكين من العهادة والوهم. لقد زوقت ممن لم يكن ذوقي ولا طعمي، ومن يكبر عن سني ومن يصغر عن علمي. غريب لا من الحي ولا من ولد العم، ولا ثروته تربي على مال أبي الجم. فنحن اليوم في بيت على ضبين منضم، هو السجن وقد لا ينطوي السجن على ظلمي، هو القبر حوى ميتين جارين على الرغم، شتيتين وإن لم يبعد العظم من العظم. ليس القرب بالجسم. تعالي نعيش يا ليلى في ظل قبر
حفرة من البيد لم تنقل بها قدمان. تعالي إلى واد خلي وجدول ورنة عصفور وأيكة بان. تعالي إلى ذكرى الصبا وجنونه وأحلام عيش من داد وأمان. فكم قبلة يا ليل في ميعة الصبا وقبل الهوى ليست بذات معاني. أخذنا وأعطينا إذ البهم ترتعي وإذ نحن خلف البهم مستتران. ولم نكن ندري يوم ذلك ما الهوى ولا ما يعود القلب من خفقان. منى النفس ليلى قربي فاك من فمي كما لف من قاريه ما غردان. نذق قبلة لا يعرف البؤس بعدها ولا السقم روحانا ولا الجسدان. فكل نعيم في الحياة وغبطة على شفتينا حين تلتقيان. ويخفق صدرانا خفوقا كأنما مع القلب قلب في الجوانح ثاني. وكيف ولملا لست يا قيس فاعلا ولا لي بما تدعو إليه يداني. أتعصينني يا ليلى؟ لم أعص آمري ولكن صوتا في الضمير نهاني. وورد يا قيس ورد ما حفلت به لقد ذهلت فلم تجعل له شانا. تعنين زوجك يا ليلى؟ نعم. ومتى أحببت وردا ترى أحببته الآن؟ في من سجارك من كيد فجئت به. إني أراك أبا المهدي غيرانا. ورد هو الزوج فاعلم قيس أن له حقا علي أؤديه وسلطانا. إذا تحاببتما بل أنت تظلمني فما حب سواك القلب إنسانا. ولست بارحة من داره أبدا حتى يصرحني فضلا وإحسانا. نحن الحرائر إن مال الزمان بنا لم نشكو إلا بل تذهبين معي؟ لا لا أخون له عهدا فما حاد عن
في حب ورد جد صادقة، وكان حبك لي زورا وبهتانا. اتركيني بلاد الله واسعة، غدا أبدل أحبابا وأوطانا.